إذا لا بروميير دي شوز اللي خصنا نبداو بها يعني نشوفوها مزيان ونعقلوا عليها هي هاد القواعد الخاصة بالجداء لا مولتيبليكاسيون. دونك نشوفوها قبل ما نبداو يعني القواعد الأخرى ديال ديفلوبمون اي لا فاكتوريزاسيون النشر والتعميم. دونك هنايا كيبان لينا هنا كنعني بهاد الرموز هادي ديال الزائد كنعني بها عدد موجب مضروب في عدد موجب، هنا عدد سالب مضروب في عدد سالب، وهكا باش نتفقوا على هذه القضيه، حيت كاين اللي كينساهم ولا كيتخلطوا عليه مع القواعد ديال المجموع والفرق. دونك هنا كاين لا مولتيبليكاسيون وهادو هما القواعد ديالنا اللي خصنا نعقلوا عليهم مزيان. دونك الا كان عندنا موجب مضروب موجب يعني دو نومبر بوزيتيف، لو برودوي دو نومبر بوزيتيف ايت ان نومبر بوزيتيف، هادي كلشي كيعرفها. وإلا كان عندنا دو نومبر نيجاتيف يعني جوج الأعداد اللي هما سالبين بغينا نضربوهم، حتى هنا كيكون عندنا الجواب كيكون عندنا ان نومبر بوزيتيف. دونك في الحالات الأخرى كيكون عندنا ان نومبر نيجاتيف، إلا كان عندنا واحد نيجاتيف مضروب في واحد بوزيتيف. دونك لو برودوي دو دو نومبر كي نون با لو ميم سين كي اون دي سين ديفيرون، بحال هنا نيجاتيف multiplié par un nombre positif ou là positif multiplié par négatif. Dans ces deux cas-là, on aura un résultat, un nombre qui est négatif. Donc, le produit de deux nombres ayant le même signe, soit deux nombres positifs ou là deux nombres négatifs, c'est un nombre positif. Et le produit de deux nombres ayant des signes différents, اللي عندهم إشارات مختلفين، كيكون الجداء ديالهم كيكون نيجاتيف، كيكون عدد سالب. دونك غير باش نطبقوها بسرعه في هذا المثال اللي كيبان لنا هنايا، وغادي نديروا الاشاره ديال هذا الجداء. دونك هذا لو برودوي qui est sans signe, est-ce qu'il est positif ou négatif? Donc là on a un nombre négatif multiplié par un nombre positif, résultat c'est négatif. Là on a deux nombres négatifs qui ont le même signe, donc multiplication donne un nombre positif. هنايا عندنا deux nombres qui sont positifs les deux, donc la multiplication de deux nombres positifs donne un nombre positif. Et là on a deux nombres qui n'ont pas le même signe, un nombre positif multiplié par un nombre négatif, bien sûr ça va être négatif. Donc هادو خصهم ما يمكنش يعني نغلطوا فيهم، الا غلطنا فيهم كيمشي لينا كاع هذاك لو ديفلوبمون اللي كنديرو ولا ديك لا فاكتوريزاسيون اللي كنديرو ما كتكونش صحيحه. D'abord, nous les règles du développement et de la factorisation qui sont les suivantes. Donc, on a K, facteur de A plus B, K, عامل ل A زائد B. Donc, هذه كتعرفوها. غادي نديرو un petit rappel. C'est K في A, KA plus KB. Donc, on multiplie par le premier terme et par le deuxième. Donc, KA plus KB. Voilà. K, facteur de A moins B, ça va être K fois A moins K fois B. Donc K fois A moins K fois B, parce que K fois A, et là on a un moins, un nombre qui n'a pas de signe moins, multiplié par moins B, ça donne moins KB. Donc نعقلوا عليها K fois A moins B égale à K fois A moins K fois B. هنا عندنا A plus B fois C plus D. Donc une somme multipliée par une autre somme. Donc كنضربوا الاول في هادو بجوج وعاد نضربوا الثاني في هادو بجوج. Donc A fois C plus A fois D, c'est-à-dire plus AD, plus B fois C, BC, plus B fois D, plus BD. Donc هادو هما القواعد اللي خاص نكونوا عاقلين عليهم حتى هما مزيان، لان كينفعونا في لو ديفلوبمون وفي لا فاكتوريزاسيون. K fois A plus B égale à K fois A plus K fois B, K fois A moins B égale à K fois A moins K fois B, et A plus B fois C plus D égale à AC plus AD plus BC plus BD. Voilà.
الوغ نديرو دي زيكزامبل لان لي زيكزامبل هما اللي كيخليو الواحد يفهم مزيان القواعد. القواعد كتكون بشكل عام ان جينيرال، مي لي زيكزامبل كيكون فيها الاعداد وبالتالي كنقدروا نطبقوا فيها هاد القواعد اللي شفنا. دونك عندنا في ليكزامبل الاول 7 فاكتور دو 3 بلس 2 اكس بحال عندنا ك فاكتور دو a بلس b. دونك k fois a plus b égale à k fois a plus k fois b. Donc 7 fois 3 plus 2x, la règle. On va appliquer la règle. Donc 7 fois 3 plus 7 fois 2x. Et ça va donner 21 plus 14x. Attention, 7 fois 2x, ça fait 14x. Voilà. Passons au deuxième exemple. X facteur de 4 moins 3x. La même chose, k fois a moins b égale à k fois a moins k fois b. Donc x fois 4, x fois 4, moins x fois 3x. X fois 3x. Égale, ça va donner 4x moins, donc c'est 4x moins 3x au carré. Attention, c'est x fois x, c'est x au carré. Donc, moins 3x au carré. Voilà la réponse d'Yeled. Alors, pour la troisième opération, كتشبه لينا لهاديك القاعدة الثالثة اللي فيها a plus b facteur de c plus d. دونك هنا شنو كنديرو باش ما نتلفوش؟ الا كان شي واحد كيتلف بحال هادو، بحال كنغطيو هاد لو دوزيام تيرم هنايا حتى كنضربوا هاد لو بروميير تيرم في هادو بجوج، عاد من بعد بحال نعاودو نغطيو الاول ونضربوا الثاني في هادو بجوج باش نمشيو مزيان ما نساو حتى شي عمليه ضرب. دونك هذا بحال ما كاينش وغنضربوا غير 2 اكس في هاد لي دو تيرم. دونك غتكون عندنا بحال هكا 2 اكس فوا اكس بلس 2 اكس فوا 5. عاد دابا غادي يجي الدور ديال هاد 4. دونك بلس 4 فوا اكس بلس 4 فوا 5. فوالا بحال هكا غادي تكون. دابا غادي نخرجوهم، غتعطينا هنا 2 اكس او كاري وهنا 10 اكس، هذه كلها غنخرجوها. دونك بلس 10 اكس وهذه 4 فوا اكس صافي 4 اكس، دونك بلس 4 اكس وهنا 4 فوا 5 صافي 20 بلس 20. دونك دابا غنشوفوا واش كاين لي تيرم، غنشوفوا واش عندنا دي تيرم كي سو ريسومبل. دونك هنا كيبان لينا هاد لي دو تيرم نقدروا نجمعوهم، كيتسموا الحدود متشابهه. هذا غادي يبقى دونك سي 2 اكس او كاري وهنا 10 اكس بلس 4 اكس صافي 14 اكس بلس 20 tout simplement. Donc هما كانوا 3 exemples ودابا غندوزو des exemples qui sont plus difficiles. Alors نشوفوا هاد l'exemple هذا فيه نديرو فيه le développement. On développe parce que هذا c'est un produit. Quand on a une expression facteur d'une autre expression, c'est un produit. Donc حنا غنديرو ليه le développement ديالو. غير هنا عندنا لي سين موان هما اللي شي شويه كيغلطوا مجموعه من التلاميذ. اللي غادي نقدر نوصيكم فيه هنايا هو اننا غنديرو بحال هكا ايغال وعارفين بان هذا ما غاديش نضربوه في دابا، غنضربو غير الاول في هادو بجوج وعاد من بعد نضربو هذا. غير فين ما كنبغيو نضربو شي عدد في الاعداد الاخرين كنشوفوا الاشارات هما الاولين باش نحيدوا علينا مشكل الاشارات، لان الاشاره هي اللي في غالب الاحيان هي اللي كدير الخطا. دونك غادي نعطيكم هذا المثال كيفاش غنمشي انا، لان كاين بحقا كاين عده طرق ولكن انا كنعتبر هذه الطريقه اسلم. فكنقول 3x فوا موان x، 3x فوا موان x، يعني في الذهن ديالي خاصني ندير 3x فوا موان x. بحال لي زيكزامبل اللي درنا قبيله في الاول قلنا ان نومبر اللي نعتبروا هذا حيت ما فيش اشاره، ما فيش ان سين موان، غادي نعتبروه بوزيتيف وهذا في ان سين موان. دونك ملي كيكون عندنا ان سول سين موان كيكون الجواب ديما نيجاتيف، ولا كانوا دو سين نيجاتيف كيكون ديك الساعه لو برودوي بوزيتيف، تيكونوا بجوجهم فيهم موان عاد كيعطينا بوزيتيف. دونك في هذه الحاله غادي يكون نيجاتيف.
دونك اول حاجه نحيدها يعني باش نتهنى منها هي الاشاره. دونك 3x fois moins x c'est moins 3x fois x. ها هي 3x fois x، ولكن الموان حيت هو لو ريزولطا ديال لو برودوي. من بعد غنديرو هذا مع هذا. دونك اش عندنا 3x fois 3. دونك هنا بجوج عندنا اشارات فيهم بوزيتيف. دونك اش غنديرو بلس، غتكون بلس باش نتهنى منها بلس 3x fois 3. ومن بعد غيكون عندنا موان 2 fois moins x. موان 2 fois moins x. دونك موان و موان غيعطينا بوزيتيف. دونك غنديرو بلس ديريكتومون بلس 2 fois x. ومن بعد موان 2 fois 3. موان 2 fois 3 عندنا نيجاتيف و بوزيتيف غيعطينا نيجاتيف. موان 2 fois 3. فوالا بحال هكا غادي تكون. دابا غادي نمشيو باش نجاوبو على هاد لي برودوي كلهم اللي عندنا. ايغال دونك هنا موان 3 x au carré parce que x fois x c'est x au carré. donc moins 3 x au carré plus 3 fois 3, attention c'est 9, donc plus 9x plus 2 fois x c'est 2x moins 2 fois 3 moins 6. دابا نشوفوا اللي غيمكن لينا نجمعوهم لي تيرم كي سو ريسامبل. دونك اللي كيبانوا لينا متشابهين هما هادو. وغيبقى عندنا موان 3x au carré plus 11x moins 6. وغيكون الجواب ديالها نهائي هو هذا. دونك اللي كيكون كيشكل شويه الخطر هو دوك الاشارات. الا حنا دينا لهم البال ملي كنبقاو نضربوا جوج ديال الاعداد نشوفوهم الا كان عندهم نفس الاشاره لي ميم سين بجوجهم بوزيتيف ولا بجوجهم نيجاتيف كيعطينا ان ريزولطا بوزيتيف. ولا كان عندهم دي سين ديفيرون ستادير واحد نيجاتيف واحد بوزيتيف كيعطينا ان سين موان. وكنكتبوه في الاول باش ما كنبقاوش يعني متالفين وسط من الاشارات. une remarque très importante نبغي نقولها قبل ما نمشيو لي زيدونتيتي رماركابل هي ان هاد القواعد اللي شفنا قبيله ما كتبتش القاعده الثالثه المهم راه كيتشابهوا. هاد القواعد هادو راه فيهم لو باساج في لي دو سونس. اشنو هو لو بروميير سونس؟ لو باساج من هاد الكتابه هادي من هاد ليكسبرسيون بحال هكا لهاد الكتابه اللي دايره بحال هكا. الا عطاونا هادي سي ان برودوي حنا غنحولوه اليوم اون سوم. دونك اشنو درنا هنا؟ درنا ديفلوبمون. on a développé. الا عطاونا هنا سي ان برودوي وحنا حولناه اون سوم. دونك on a fait le développement اللي كنسميوه بالعربيه النشر. ولا عطاونا العكس عطاونا اون سوم وحنا غادي يطلبوا لينا نكتبوها سو فورم دان برودوي. هنا اللي كنقولوا درنا لا فاكتوريزاسيون عملنا قمنا بالتعميل. حيت في السنه الاولى ولا السنه الثانيه كنتو درتو التعريف ديال شنو هو النشر وشنو هو التعميل. حتى في السنه الثالثه شنو هو النشر؟ هو تحويل جداء الى مجموع او فرق. دونك développer c'est transformer un produit en une somme. Factoriser c'est le contraire, c'est transformer une somme en un produit. دونك ديما هاد القواعد راه فيهم دو سونس. فيهم لو سونس اللي بحال هكا اللي هو ديفلوبمون وفيهم لو سونس اللي بحال هكا اللي هو فاكتوريزاسيون. فوالا سي فاكتوريزي من هنا لهنا.